السفر هو النشاط الأكثر إمتاعًا بالنسبة لعدد كبير من الأشخاص حول العالم، سواء كان بهدف السياحة أم العمل. أحد الأمور التي لا ينتبه لها غالبية الأشخاص هي أن كثرة السفر قد تكون خطيرة على صحتهم، إذ تزيد خطر الإصابة بمرض السرطان. قد لا يشعر الأشخاص بالخطر باكراً، فتأثير كثرة السفر في الطائرة يحتاج وقتاً طويلاً حتى يظهر. بحسب موقع اير جورنال الفرنسي المتخصص بشؤون السفر، الأشعة فوق البنفسجية تكون أقوى بنسبة ضعفين على ارتفاع 9000 متر، وهو الارتفاع الذي تصل إليه طائرات السفر. ووفقاً لمعلومات موقع دوتشيفيل الألماني، السفر المتكرر عبر الطائرة يمكن أن يعرض الشخص لخطر الإصابة بمرض السرطان، ويزداد هذا الخطر عند الجلوس بجوار نافذة الطائرة. يعود سبب هذا الخطر إلى أن الجلوس بجانب النافذة في الطائرة يعرض الشخص إلى كمية كبيرة من الأشعة فوق البنفسجية، فالزجاج يسمح بمرور 47% من هذه الأشعة الخطرة، وهو ما يزيد من خطر الإصابة بسرطان الجلد مع تكرار التعرض للأشعة فوق البنفسجية. إذا كان السفر للسياحة لا يتكرر كثيراً خلال العام، فالحال يختلف مع الأعمال التي تتطلب السفر بالطائرة باستمرار. وبحسب الموقع نفسه، بيّنت نتائج دراسة سابقة تعود للعام 2018 أن الإصابات بالسرطان تكثر بشكل ملحوظ في صفوف ربابنة الطائرة والمضيفات والمضيفين على غرار سرطان الجلد والثدي والرحم والغدة الدرقية، وفق دراسة نشرت في مجلة الصحة البيئية العلمية البريطانية. بحسب موقع صحيفة لو فيغارو الفرنسية، يتضاعف خطر إصابة فريق عمل الطائرات بسرطان الجلد، ويسمى أيضاً ميلانوما، مرتين أكثر من الأشخاص قليلي السفر جواً، وهو ما بيّنته نتائج دراسة أجريت في جامعة كاليفورنيا. لذلك ينقل موقع دوتشيفيلي عن خبراء الصحة نصيحة لهؤلاء الأشخاص بأن يتنازلوا عن جمال المنظر الذي يرونه عند الجلوس قرب النافذة. لذلك من الأفضل لكم الجلوس في مكان آخر حيث تكونون أقل تعرضاً للأشعة فوق البنفسجية بهدف الحفاظ على صحتكم. ولا بد من الحذر أكثر في حال كان معكم أطفال صغار، لأن بشرتهم أكثر تحسساً، ولأن الوقاية منذ سن مبكرة تبعد خطر الإصابة بميلانوما الجلد.